السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي كيفكم؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله مناح. الحمد لله أنا كمان منيحة. أنا بدي أعمل recipe تبع ال chutney اللي هو مكوناته حمر، الحمر من اللين مش القاسي. حطيت من 10 ل 12 فصوص فيها ودوبتهم بمية حارة، و5 قرون فلفل أخضر، و6 قرون توم تازة، وكزبرة حزمتين، طيب، وملح وزيت زيتون، وينحط فيه نعناع، بس ما عندي نعناع أخضر بعتذر. هاي هي المكونات، وهلا بس اطحنهم وبرجع لكم. عم حط كل المكونات مع بعض وبحط زيت زيتون معلقة أو معلقة ونص، مش كتير. وهي مية جوز شو اسمه، الحمر الطري مش الجاف. حطيت له نص كوباية مي سخنة، وهلا بس اطحنهم وارجع لكم حبايبي. هاي البرطمان نظيف مغسل، اسكبه فيه. وهلا دوق من هاي، ما شاء الله تبارك الله، هو حامض من دون ليمون. وهلا احطه بالبرادة وناكلهم على الاكل. حبايبي اذا عجبكم الوصفة ما تنسوا تعملوا like، واذا جدد ما تنسوا تعملوا اشتراك. دقوا الجرس لحدكم كيوصلكم كل جديد مني لإلكم، واعملوا لايكات وكومنتات. اشوفكم بوصفة جديدة. الله معكم، في أمان الله.